ولدي راح انام، خاف يجي واحد من اهل السلف يندهوني. صار بوية. يا الله، اريد اشوف ابو حمد زرع ما زرع، هاي السلف كلها زرعوا، اريد اشوفه. السلام عليكم. ابويا ابويا انا خطاب. يا هلا بالخطاب. يا الله. هلا الشيخ ياسين. شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون احوالك؟ استريح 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 استريح. يا هلا يا هلا يا هلا بك، يا هلا يا هلا بك، استريح. صبحكم الله بالخير. الله بخير الله بخير. هاي قاعد كل الناس زرعت، السلف كلها زرعوا، انت ما السنه ما زرعت. والله السنه يا شيخ ياسين مصيرف ما عندي، وانا تدري حالتي تعبانه فدهم، وانا حتى ولدي للمدرسه ما خليتهم يروحون. شلونها شلونها انت؟ شلون ما تزرع سنه؟ والله يا شيخ ياسين انا مصرف ما عندي وحالتي تعبانه، وانا هسه يعني قوه بنيت لي غرفه حاطين. حالتك تعبانه؟ والله العظيم يعني حالتي تعبانه، يعني انا هسه ولدي تعالوا يمي ابويا. ولدك يعني هسه العيد جايني وملابس ما، وهسه حاير بزماني يا شيخ ياسين. هسه مصارف ما عندك، عمالي عندك زرعت، شفت مسلف كلها زرعوا، قلت ابو حمد زرع سنه ايش ما زرعت؟ يا شيخ ياسين انت وتدري انا كنت كل سنه ازرع، وقبل الوادم كلها كل سنه اول الناس تزرع انت يا ابو حمد. بس يا شيخ ياسين حالتي تعبانه فدنا. شلون هسه وضعيتك؟ يعني انا هسه والله يعني انا حاير بزمان، يعني والله العظيم يعني حتى عشاء البارحه ولدي ما متعشين، يعني انا حاير اريد ادقالي شغيله بلكت يعني منا منا. شغيله؟ هذا كل شغيله، وهي هم يكون عندنا شغل. يعني بلكت رحمه لابوك الشيخ تلقى لي شغيله بس اعيش بيها دولة خطيه. رحمة الله تدل لا عنده منك شغله باليوم 35 شغل باليوم. ايش يعطونا نعم الله، انا اهم شيء اريد رزق حلال. 35 اريد اكل القيمتي بالحلال. هسه عندنا شغل مدى مال شهرين يوميا يعطونا واحد 35,000 باليوم. زين انا شيخي انا ما يهمني، انا اهم شيء اريد اكل لي لقمه بالحلال. يعني هسه انتظرك اروح وياك. تعال روح وياي، هو بديك على هاي الشغل، على هاي الشغله. ان شاء الله الله يطول. ولدي ابقوا هنا انتم، ابقوا بالبيت. ان شاء الله انا قبل العصر جايكم. هسه صباح بديك على هاي الشغله هاي، يعطونا 35,000 بهاي اليوم من 7 ل 2 الظهر. ودينا شيخنا. يلا تعال. ليش ما قلت لي قبل الساعة؟ والله انا حالتي تعبانه. لو قايل لك قبل ساعة ودتك.